حبسها سنة بدون أكل وشرب لحد ما ماتت. المسؤولية القانونية في وفاة الطفلة سارة بعد حبسها لمدة سنة كاملة وتعذيبها وحرمانها من الأساسيات في الحياة زي المأكل والمشرب وإن هي تعيش في مكان نظيف. مين المسؤول؟ وهل الأب وحده هو المسؤول عن هذه الجريمة ولا في أطراف تانية لازم تتسأل عن اللي حصل لسارة؟ قانون الطفل في المادة 3 بيكفل للطفل الحق في الحياة والبقاء والنمو، وأنه يكون في أسرة متضامنة ومتماسكة تحافظ عليه وتحافظ على سلامته وأمانه. واللي اتعرضت ليه الطفلة سارة ده انتهاك لنص المادة 3. الدستور كمان بيضمن للطفل الحق في رعاية الدولة والحق في رعاية الأسرة، لكن القانون كمان بيقول إنه أي شخص يعرف إنه في طفل بيتعرض للإيذاء البدني أو النفسي أو الجنسي أو غيره وما يبلغش عن هذا الأمر، ده ممكن كمان يكون متعرض للمسؤولية القانونية. إن أي شخص هيكون شريك في هذا الفعل كمان هيكون متعرض للمسؤولية القانونية. بأي ذنب قتلت؟ نفس بريئة، طفلة لسه صغيرة، مفيش حد في الدنيا دي يقدر يضمن لها السلام أكتر من أسرتها اللي المفروض عايشة في كنفها، وبرغم كده اتعرضت لإيذاء كبير جدا. حافظوا على أبنائكم حتى لو على سبيل العقاب، عاقبوا وقوموا بالشكل اللي ما يعرضش سلامة الأطفال للخطر، ما تعرضوش سلامتهم للخطر وأمانهم وحياتهم للخطر بحجة العقاب نتيجة ارتكابهم للسلوك أو ارتكابهم لأفعال أنتم مش راضيين عنها. العقاب ليس حل، تأديب له معايير وله ضوابط، والقانون يحدد التأديب بشكل محدد وواضح ومباشر، والتجاوز في التأديب يعرضك للمسؤولية القانونية.